السلام عليكم. ده هزاز ولا ايه؟ عامل كام الجوز؟ ممكن تمسك لي واحده في ايدك كده ترفعها لي فوق؟ بس هات وشها كده. دي بلدي على الجوز عامل 250. 60. ماشي يا حبيبي. في ايه تاني عندك معاك؟ دي محمله 60. خد اللي معاك لو ما قالكش. دي جمعيات عامله كام بقى، الفرده ولا الجوز؟ الجزء ب 250. طب هات ما احنا نصورها. ايوه ارفع لفوق كده. ده جمعيات؟ له ترتيب ولا داخل مسابقات ولا حاجه؟ ماشي يا حبيبي. يا عم حجاش. وريني بقى اللي معاك ده ايه؟ كشك. ارفع ايدك لفوق كده، ارفع. هي واحده بس ولا معاك جوز؟ ايه؟ جوز على بعضه عامله كام؟ عامله 150. ماشي يا حبيبي. يا عم ازاي ممكن اخده وجع البيضه اللي معاك دي ايه؟ عامله كام؟ بلدي عامله كام؟ ده بتبيع الحمام ده؟ هني ارفع لفوق كده. اسمها دي حمرا وزار ولا دي استرالي؟ احمر وزار. احمر وزار عامله كام؟ ديت عامله 50 جنيه. ارفع شويه كده. عامله كام؟ 50 جنيه. ماشي يا حبيبي. وانت وريني كده بتاعتك. دي اسمها ايه؟ عبس. عبسي عامله كام؟ عامله 70. ماشي يا بابا.